فيديو، فيديو جديد. بس قبل هذا الفيديو لا تنسوا like وال share وتنسوا تتابعوا خليكم معانا. اليوم الفيديو قررنا من اليوم قررنا نروح مكة. طبعا أول فيصل تشوف أول مرة، أول مرة أشوف الكعبة، وحتى يعني هذه أول مرة لينا، بس إخواتي شافوها 3 مرات وراحوا عليها، هذه المرة اليوم الثالثة تقريبا. المهم فالحين راح نروح مكة، وطبعا بعد مكة راح نروح الرياض، وخليكم معانا. طبعا راح نروح المدينة، وإن شاء الله لا ما حننسيكم، ما حنترككم، وإحنا مرة متحمسين نروح كل هذولا، وخليكم معانا. فيصل شو متحمس أنت أكثر شيء؟ متحمس أشوف الكعبة. وشام؟ وأنا كمان مرة متحمسة أشوف الكعبة. أكيد ما رح ننساكم من الدعاء، وإن شاء الله الله يتقبل. هلا طالعين إن شاء الله، الله ييسر. فيلا فيصل شام امشوا. يلا يلا نعيش أيامنا، يلا يلا نعيش أيامنا، يلا نعيش أيامنا ما بين ترحال وسفر، ثوب السعادة ثوبنا والضيق فيه. طبعا الحين متجهين إلى جدة. طبعا الباص هلا فاضي، طبعا إن شاء الله رايحين على جدة. طيب وين نسافر؟ شوف هو ما في الحين هذا الباص يودينا إلى مكة على طول، لا ما في إلا يودينا جدة، وهناك نص تتخيلوا باص ثاني قطار. هذا القاطس وهذا ليا طبعا أختي. شو اشتريت هذه؟ طبعا هذه عصيرات. الحياة تضربكم وتصير مثل الورد والفرحة فيها غير، جمالها معكم وضيقاكم شتوية وضم لها الخير، مهما ابتعدنا وقتنا طول نرجع ترحال وسفر، ثوب السعادة ثوبنا والضيق فينا ما يمر. طبعا وصلنا هلا ينبع، طبعا جبت لي نسكافيه صحصح عشان فيصل، جبنا لهم كمان هلا ساندويش عشان شوي بس. طبعا باقي كم ساعة ونوصل وين يا شام؟ جدة إن شاء الله. صحصح شوي، خليكم معانا. طبعا هاي الساندويش، طبعا جبنا السائلة، جبنا لها ولو فيصل. يلا بالعافية. الحياة تضربكم وتصير مثل الورد والفرحة فيها غير، جمالها معكم وضيقاكم شتوية وضم. طبعا هذه ينبع بس يعني مرة حلوة كثير، مرة حلوة. يلا يلا نعيش أيامنا، يلا يلا نعيش أيامنا، يلا نعيش أيامنا ما بين ترحال وسفر، ثوب السعادة ثوبنا والضيق فينا ما يمر، إجازة يا كبر السعد بعد التعب يدروبنا، قلوبنا فيها الولا خطواتنا ورحلاتنا. يلا على وين السفر، يلا على وين السفر، شوف الحياة بشكلها. الحياة تضربكم وتصير مثل الورد. عشق اليبابي لقط. طبعا هلا وصلنا، شوفوا الكعبة قدام، شوفها قدام قدام. بسم الله ما شاء الله. طبعا هي تبان على الصور صغيرة، ما شاء الله أنا أشوفها صغيرة. الفندق. احنا بأي دور يا شام؟ ما شاء الله سبحان الله. هون في عمارات. طب شوف الساعة جاية على الإكساس، الإكساس. طبعا هلا نشوف ايش رح نعمل كمان اليوم، خليكم معانا. هذا طبعا صاير فوق مطعم التلال. طبعا جينا نشوف الغدا بالفندق. طبعا جينا نشوف الغدا، طبعا احنا متأخرين فجينا نشوف إذا في ولا لا. من طبعا درت الساعة باين. يلا يلا نعيش أيامنا، يلا يلا نعيش أيامنا، يلا نعيش أيامنا ما بين ترحال وسفر، ثوب السعادة ثوبنا والضيق فينا ما يمر، إجازة يا كبر السعادة. طبعا هلا متجهين إلى الرياض.